Bonjour à tous, aujourd'hui on va travailler l'exercice numéro 6 de TD1 d'algèbre SMPC S2 fiche 1, donc espace vectoriel. Voilà donc soit A et B, les sous-espaces vectoriels, soit A et B, les sous-espaces vectoriels de l'espace vectoriel réel R3 défini par donc عندنا A وعندنا B عطاونا A وعطاونا B ياك A est égal à le vecteur ديال هاد les deux vecteurs B est égal à x, y, z appartiennent à R à la puissance 3 tel que x plus 2y est égal à 0. Pour la première question, il nous demande de donner une base pour chacun des sous-espaces vectoriels A et B. La deuxième, déterminer A inter B et en donner une base. Donc, بالنسبة la deuxième, غادي نكتبها. بالنسبة la première question, أنا ديجا شايفينها غادي نزربوا عليها وصافي. ديجا كاتبها مقادة غادي نزربوا عليها ونشوفوا la question الثانية en détail. Voilà. صافي يعني عندنا A donc باش حيت لا كيسيون قال لك تعطينا واحد لا باز. هذه تعطينا منها باز وما عطاونا هاد A هكذا. شنو تجي تقول؟ تقول هادشي اللي هنايا هاد لي دو فيكتور اي جينيراتريس بوغ ا. هادي اول حاجه حيت باش تبين ان ا راها باز اولا تعطي لها باز. باش تبين هادشي راه باز خاصك تقول هادشي راه جينيراتريس وليبر، جينيراتريس بلس ليبر باش تبين راه باز. مزيان دونك كنجيو نقولوا هاد لي دو فيكتور اي جينيراتريس بوغ ا اي بويسكو هاد لي دو فيكتور ne sont pas proportionnels. شنو معنى ne sont pas proportionnels؟ يعني الا قسمت هذا على هذا ما غيخرجش ليا عدد واحد ولا جوج ولا ثلاثة، غيخرج ليا زيرو. ولا قسمت هذا على هذا الا ما يمكنش. ولا قسمت كذلك على هذا على هذا ما يخرجش ليا واحد العدد اللي هو ماشي فيه الفاصلة. فهمتوا؟ المهم هاد الاولين لا هاد الاولين الا قسمتي هذا على هذا وخرج لك زيرو ولا هادي صافي عرف راه ماشي بروبورسيونيل. صافي دونك راهم ليبر. فوالا اذا بينا بانهم ليبر بويسكو هادو اي جينيراتريس و ليبر دونك اي فورم اون باز كيشكلوا لينا واحد لا باز ديال R3 باسكو عندنا اكس y زد. مزيان بالنسبه لبي حتى هي غنديسكوتيو هو داكشي ناضيه وبدا نشوفوا الكوريكسيون ناضيه. فوالا هادي غنعطيوها هي يو في هادي غنديرو اون بوز. هذه هي U وهذه هي V et génératrice pour A. Donc ها هي la condition الأولى. Et puisque U et V ne sont pas proportionnels, alors ils forment une famille libre. D'où هاد الشيء هذا هو est une base de R3. مزيان. أنا نمشيو ل B. B فيها équation. Donc غادي نخدمو بالطريقة اللي كنا شفنا في l'exercice je pense l'exercice numéro 1 ou 2 là numéro 1 au 4 au 4 تا هو 1 و 3 و 4 1 و 3 و 4 شفنا فيهم هاد لا ميثود بحال هادشي. المهم باينه وسهله سوا واحد الفيكتور اي اكس y زد. انا حاولت ندير لكم بطريقه كلاسيكيه ديال الرياضيات النيت. فوالا دونك واحد الفيكتور كتنتمي لار دا بويسونس 3 تيل كو هاد الفيكتور هاد ليكواسيون اللي عندنا هنايا. دونك غيعطينا واحد السيستيم غادي ناخدو اكس لا فالور ديال اكس اللي هي موان 2 زيكغيك غنعوضوها هنايا. من بعد غادي نقسمو راه ديجا تفرجوا الله يجازيكم بخير في لي زيكزيرسيس اللي فاتوا باش ما نبقاش نعاود نشرح نفس الفكره. صافي من بعد لقينا لي دو فيكتور قسمنا نعاود عاوتاني شافني الله ماشي مشكل. عندي هنا في الاول عندي اكس عوضت بلا فالور ديال اكس اللي هي موان 2 زيكغيك وهنا y وهنا زد. من بعد ملي نبغي نقسم هنا عندي y وحطيت هذاك الشيء اللي فيه y. هنا كاين y حطيت y هنا ما كايناش y غنحط زيرو. وغنجي عاوتاني هنا كاينه زد ما كايناش نحط زيرو. هنا كاينه زد ما كايناش نحط زيرو. هنا كاينه زد نحطها هي. من بعد نعمل صافي انا لقيت لي فيكتور. هنا نجي نقول عاوتاني بي اتيكال الفيكتور ديال هادشي تيل كو y و زد ابارتيان ار وعطيتهم عاوتاني هما في بريم و يو بريم باش ما نختصر ما نبقاش نكتبهم كلهم. قلنا هادي راه جينيراتريس بوغ A pour B pardon pour B ça va. Et comme V' ou U' ne sont pas proportionnels, ils forment une famille libre. Donc هادشي راه base de R3 سالينا. Donc غادي ندوزو دابا la question 2.
اللي مهمه وكيدوخو فيها بزاف ديال التلامذ وهكاك. دونك بالنسبه لا كيسيون دو سي déterminer A inter B et en donner une base. Une base. Bien sûr de être المهم une base وصافي. مزيان. دابا هنا نجي نقول صوار U appartiennent à A inter B. مزيان. هادشي اش كيكافئ لينا؟ كيكافئ لنا بان U appartient à A et U appartient à B. دابا هنا A كيفاش دايره؟ ها A دايره على شكل جوج ديال لي فيكتور و B فيها ايكواسيون. دونك غنبداو ب A هي السهله. U appartient à A implique quoi? Implique il existe اش الفا بيتا. علاش درت غير الفا بيتا؟ حيت عندي جوج ديال لي فيكتور، يعني الفا في الفيكتور الاولى وبيتا في الفيكتور الثاني. ابارتيان ار تيل كو تي كو هي تيل كو هاد اي كتساوي هي الفا او بلس بيتا في. وحنا ديجا درنا هادو ديجا عطيناهم هما الفا و عطينا هذه هي او وهذه هي في. ديجا عطيتها ليهم، راه مابقاش لي فين نكتب هنايا. دونك اش كتساوي هي الفا. دابا غادي نعوض لان غنحتاجهم. فوالا وانزا بلس بيتا. انا كنعوض دابا لي فيكتور كنعوضهم. عوضت. دابا اش غندير؟ دابا غادي نحسب هاد الفيكتور. غنجي اسيدي غنضرب الفا هنايا تولي عندي هي الفا، هنا زيرو هنا موان الفا، وغنجي بلس هنا بيتا هنا تعطيني زيرو هنا موان بيتا وهنا دو بيتا. مزيان. دابا هاد اش كتساوي هاد او غادي نجمع الفا مع زيرو تولي هي الفا. اذا ها هي الفا. وغنجمع زيرو مع موان بيتا تولي هي موان بيتا. ها هي موان بيتا. وغنجمع هذا مع هذا تولي هي موان الفا بلس دو بيتا. هذه هي الزيد. ها اكس و ايكغيك و الزيد. دونك هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك وهذا هو الزيد. هادشي باش تفهموا مزيان. دابا غنجي ل او ابارتيان ا بي. شي تبعتو هادشي كنشرح وهاد لا ميثود بالضبط والله ما غتخيبوا بجهد الله سبحانه وتعالى. والله ما غتلفوا ولا امتحان ولا والو، ما غتلفوش. ولا بقيتو كتبغيو تختارعوا من هنا ولا من هنا راه غتجيبوها في ضلوعكم. او ابارتيان ا بي. ها بي يعني او خصنا نعوضوه هنايا. داكشي ديال او نعوضوه هنا، يعني نعوضو اكس ديال او نعوضوه هنا في هاد ليكواسيون، و ايكغيك ديال او نعوضوه هنا. امبليكو كوا. ها او ها هي عندنا هادشي اللي هنايا، يعني هاد اكس نحط ليكواسيون نحط تيكال زيرو تكافئ المهم تقدني هنايا بلاصة اكس غنعوض الفا وبلاصة ايكغيك غنعوض موان بيتا. دونك بلوس بلاصة ايكغيك هي موان بيتا. ها هي انا تنعوض دابا. انا تنشوف هنا ها هي ايكغيك هي موان بيتا، وها هي الزاد هي هادشي. انا ما عنديش الزيد كاع ما عندي هنايا صافي. غندير ايتيكال زيرو. هادشي كيكافئ لي ان الفا تساوي جوج بيتا. ها انا وصلت لهاد الكونديسيون هادي. راه نلونو مزيان. انا وصلت لهاد الكونديسيون. دابا هادي اش غندير؟ هاد الكونديسيون ساهله. هاد الكونديسيون غنشدها غنرجع للفيكتور ديالي. غنرجع للفيكتور غنعوض فيها. غنجي ندير او ايتيكال اون او ايتيكال هاد الفا غنعوضها بجوج بيتا غتولي جوج بيتا. ها هي وندير كومسا موان بيتا غنخليها. فيما نلقى الفا نعوضها بجوج بيتا ناقص عندي هنا الفا. ها هي جوج بيتا مزيان بلس جوج بيتا. شحال غيولي هادشي؟ غتولي هي جوج بيتا ناقص بيتا ناقص جوج بيتا زائد جوج بيتا هي زيرو. زيرو بيتا راه هي زيرو. مزيان. او هاش كتساوي؟ غنعمل بهاد بيتا غنعمل بها صافي.
بيتا غادي نعمل بها بيتا فاكتور 2 موان 1 0. إذن دابا لقيت هاد الفيكتور. لقيت هاد الفيكتور هادي. اسمحوا لي نصغر الكاميرا شويه باش يبان لكم كلشي. دابا لقيت هاد الفيكتور. دابا غنجي غندير ا تقاطع بي هو الفيكت ديال هاد الفيكتور هادي 0 تيل كو بيتا ابارتيان ا ار. صافي مزيان. واش جاوبت على السؤال ولا لا؟ جاوبت عليه. بقات لي غير نبين راه باز، حيت قالك ديتيرميني. ملي تيقول لك ديتيرميني ا انتر بي يعني خصك تحصل على ا انتر بي اش كيساوي. ها هو واش كيساوي. دابا من بعد شنو نجي نقول؟ غنقول هاد الفيكتور مالها اي جينيراتريس pour A inter B. هاكاك مزيان. قلت جينيراتريس. شنو بقى ليا نقول؟ خصني نقول راه ليبر. وفيكتور وحده نقول اي كوم. هنا ما عندي كي ندير نقول ديك بروبورسيونيل. دونك اي كوم هاد الفيكتور هادي ديفيرون ديالاش؟ ديفيرون دو 0 ار 3 اولا 0 0 0 اولا ديفيرون ديال الفيكتور 0 0 puisque هاد الفيكتور non nul alors est une famille. هاد الفيكتور راها فامي ليبر. المهم راها فامي ليبر. المهم هاد الفيكتور هادي elle forme une famille libre. ياك دابا حنا بينا بان جينيراتريس وقلنا راه ليبر. دونك شنو؟ دونك هاد الشيء هذا هو فوالا مالو est une base de R3. وبهذا نكون قد انهينا ليكزيرسيس نيميرو 6. لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة تشجيعا لنا. واو ليكزيرسيس باقي فيه لا كيسيون 3 وباقي فيه لا كيسيون 4. او ماي جاد نسيت انا كاع ما ديتها فيه. فوالا دين ما صحابش ليا انا كاع ما رديتش البال. المهم بالنسبه لا كيسيون 3 و 4 دونك سي فاسيل. دونك بالنسبه لا كيسيون 3 اش نديرو فيها؟ عندنا هنا واحد المصطلح جديد. لا سوم A plus B est-elle directe. دونك هنا تاخذوا واحد القاعده غادي نعطيها لكم. لا somme de A plus B est directe si et seulement si. إذا وفقط إذا كان. Si et seulement si quoi? Si et seulement si A inter B est égal à 0 R شي لعبة. المهم حنا تنديرو المهم يعني 0 R على بيسونس N. سا ديبون شنو عندنا حنايا في داك N. بحال هادي دابا اون جينيرال صافي. نقدر هنا بحال دابا هنا راه عندنا R 3 مي ما عندناش إتيكال 0. دونك هنا نجيو نقولو لا سوم راني با ديريكت. غنجيو دابا المهم هادي هي ديال القاعدة. دونك نقولو اون A انتر B اش كتساوي؟ فين A انتر B؟ هي الفيكت ديال هادشي ديال 2 0 فوالا. وغنديرو راها ديفيرون دو 0 R 3. alors A plus B n'est pas direct. سهلة ديريكت واحد السي هنايا يعني سي جوست غير هاد لا ريغل تكون حافظها انت جاوبتي. سهلة مهلة. راه نجيو دابا لا كيسيون نيميرو 4. دونك لا كيسيون نيميرو 4 اش غنديرو فيها؟
بالنسبة لا question numéro 4, calculer la dimension de A plus B en déduire A plus B. Donc, calculons la dimension de A plus B. Donc, dimension ديال A plus B. هنا هذه قاعدة أخرى خصكم تكونوا حافظينها. شنو هو الديمونسيون ديال A plus B؟ هو الديمونسيون ديال A بلس ديمونسيون ديال B موان ديمونسيون ديال A تقاطع B. بحال الكاردينال. الكاردينال هو الديمونسيون بحال كنتو شفتو في لي بروبابيليتي الكاردينال ديال A بلس B دونك هو الكاردينال ديال A اولا التقاطع لا ميم شوز. دونك كنتو شفتو نتوما نورمالمون الاتحاد، شفتو الاتحاد يعني اونيون الكاردينال ديال A اونيون B ايتيكال الكاردينال ديال A بلس الكاردينال ديال B موان الكاردينال ديال A انتر B. المهم هذه في الالجبر اللي كاين، هادشي اللي كاين، هذه هي القاعده اللي غتخدموا بها اللي عندكم في البروغرام. ديمونسيون ديال A بلس B هو الديمونسيون ديال A حافظوها بلس ديمونسيون ديال B موان ديمونسيون ديال A انتر B. دابا السؤال شنو هو؟ نعاود نرجعوا للسؤال باش نفهموا مزيان. كالكولي لا ديمونسيون، دونك نحسبوا هاد الديمونسيون من بعد نلقاو A بلس B اش كتساوي. ساهله، حسبوا شنو هو الديمونسيون ديال A. هنا il faut faire attention. غنمشيو نشوفوا A شنو هي، غنرجعوا نشوفوا A. ها هي A فيها دو فيكتور، يعني الديمونسيون ديال A هو جوج. ها هو نعوض جوج بلس نشوفوا B ها هي B فيها ايكواسيون، ولكن راه لقينا فيها جوج ديال لي فيكتور. حنا نرجعوا غنشوفوا داكشي اللي خدمناه. لا مبغيتش نوجدو بالعاني باش نوريكم الطريقه كيفاش تنجبد داكشي. بالنسبه لبي ها هي بينا راه باز ولقينا فيها جوج ديال لي فيكتور، وهذا الشيء هذا لقيناه راه باز يعني حتى هو دو، حتى الديمونسيون حتى هو دو بلس دو مواه. دابا شحال هو الديمونسيون ديال A انتر B؟ A انتر B غنشوف شنو هي A انتر B. A انتر B لقيتها هي الفيكت ديال هاد الفيكتور يعني هي A. اذا هادشي هو شحال؟ 4 نقص منها 1 هي 3. مزيان. دابا السؤال قال لك اسيدي نرجعوا ليه. قال لك اون ديدويغ A بلس B باش نلقاو A بلس B ونقولوا اون اولا المهم اون بحال اون الديمونسيون ديال A بلس B est égal à 3 est égal à الديمونسيون ديال R على بيسونس 3. كاين ولا لا؟ ياك الديمونسيون ديال R بيسونس 3 راه هو 3. اذا هاد الديمونسيون غيمشي مع الديمونسيون، وهادشي غيستلزم لي A بلس B est égal à R à la puissance 3 car A plus B inclus dans R à la puissance 3. A plus B راه كاينه في R à la puissance 3. هادي واحد الجوستيفيكاسيون. هادشي اللي كنتمنى هادشي يكون بان لكم مزيان. المهم هادشي اللي كاين. لا تنساو الضغط على زر لايك والاشتراك في القناه تشجيعا لنا نستمر بنشر المزيد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في فيديو قادم ان شاء الله غنشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 6 باش نزربوا على هاد لا سيري هادي نحيدوها علينا. وقلتها لكم وكنعاودها بالنسبه للناس اللي باغيين يفاليديو بصح نيت التيدي راه ما كافيش. باش نكون معكم صريح راه كون كان كافي راه كاع ما نديرو انايا في فلاشين. المهم التيدي راه ما كافيش، ماشي 100% هو اللي غادي يخليكم تفاليديو. اللي باغي يفاليدي بمعنى الكلمه خصو يخدم لي زيكزيرسيس، واللي يعني اللي يقدر يدير السوايع مرحبا به على الراس والعين ندير معاه السوايع. بالنسبه للناس اللي مساكن ما فحالهمش على قد الحال يستافدوا من هاد التيدي هذا اللي جندير في سبيل الله وصافي. هادشي اللي كاين. المهم اخوتي ما تنساوش تبارطاجيو في الفيسبوك وانستغرام تويتر عطا الله جوجل بلس. المهم بارطاجيو وما تنساوش تابوناو وديروا لايك باللي مازال ما تابوناش معنا في لاشين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عييت اخوتي تهلاو دعيو معايا اخوتي الله يسهل عليكم حتى نتوما.